وعباد رواية النبي قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا إيه بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد ابن ابراهيم بن إبراهيم التيمي أنه سمي القماة بن وقاص الليس يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او الى امراه انكيهها فهجرته الى ما هاجر اليه رواه البخاري انا استقر جنونكم بالخنازن وانما بئست معلما فجلس معهم أبيه قال حدثنا فنحدث ألا فمن بعدهم سقرة من الجبهر فأتبقى عليه